قلنا راه cadeau لواحد الوالدة باش نحيدوا ليها هاد القدام هادو بشي حاجة جديده. كنت كندور كنتسارى في كازا ولقيت شي حاجة زوينه، اللهم بارك، عجبتني. ها هي هادي. بغيت نبدل هاد القدام بهاد الجداد هادو، تبارك الله اللهم بارك. شو ال qualité اللي فيهم اللي عجبني. كنت كندور كنتسارى في كازا وانا ندخل لواحد المحل لقيت فيه شي حاجة اللي عجبتني وبغيت نبارطاجيها معكم، لان انا عجبتني شخصيا، عجبتني مزيانه، جاتني زوينة تبارك الله اللهم بارك. ولاحظوا معايا في الفيديو في الاخر انا غادي نمونطيهم دابا، غادي نحيدوا هادو غنديزمونطيهم دابا يحيدوا. تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر تشوفوا الخدمة كيف جات. اي حاجة خديتها غتعجبوني نبارطاجيها معكم وتشوفوا الخدمة ديالها، نولي نجربها انا عاد ولي تشوفوها نتوما. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي تشوفوا منين تقديت هاد ال pièce هذا ديال ال papier hygiénique وهاد ديال ال sanitaire. غنوريكم المحل اللي خديتو منه، راه فيه ثمن زوين، واللي عنده اي خدمة بغا نجي نخدموا ليه بحال هاد الخدمة هادي نقية مرحبا، راه كنديروا ليها في الديكور ديالها كيجي زوين، وكنعرفوا اي حاجة نحطوها في بلاصة بال plan ديالها باش حتى حاجة ما تجيك ماشي هذيك مع بزاف. ما تنساش معاك شي متابعه الفيديو، partage فضلا وليس امرا. وبالنسبة للخدمة راها نقية وكنديبلاصاو ليها المحمدية وكازا وهاد النواحي. كملوا الفيديو حتى الاخر وتشوفوا الخدمة كيف جات. باقي ان شاء الله غادي نطلع نقلب على شي مراية حتى هي تكون زوينة، غنركبها هنا البلاصة في هاد البلاصة وغتشوفوا حتى هي الديكور ديالها كي غيجي مع هادو ديال هادشي ديال ال sanitaire. وبالنسبة للتركاب ديالهم راه ساهل، كتلصق السيبوره في الحيط وكتجي انت غير من التحت كيكون عندك غير support، راه كيعطيو معاه ال support، ولكن من الاحسن يكون عندك حتى ال support ديالك كيعاونك، كيجي دغيا كيسالي لك الخدمة. شو الخدمة ديالها تبارك الله كي جات اللهم بارك. papier hygiénique يعني جا بلاصتو، بلاصة ديال ال signal، بلاصة ديال الصابون، هذه بلاصة ديال الفوطه، ولا بغيتي دير فيها حتى الحوايج. يعني الخدمة راه تبارك الله اللهم بارك. وها عجبتني هاد ال qualité هادي، علاش حبيت نبارطاجيها معاكم. راه تبارك الله اللهم بارك، راه اش نقول لك خدمة زوينة ديالها وكتعطي الديكور الدوش ديالك. وهذا هو الرقم ديالي اللي بغى يتواصل معايا مرحبا.